السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديال الميكانيك دو سوليد على الموقع www.exomaro.com. الحصة الفايتة شفنا الدورسور، شفنا الديفينيسيون ديال الدورسور. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديالنا. اللي ما شافش الحصة الفايتة يمشي يشوفها، ولا ما شافش الحصة اللي وراها ديال لو ابليكاسيون انتي سيمتريك اكسيتيرا خاصو يمشي يضبطهم مزيان عاد يجي يدخل في هاد لي كور هادي. سي تري بيان. الوغ بالنسبه للموقع دخلوا غتلقاو لي كور مقادين مرتبين، وغتلقاو حتى لي كور و تي دي و لي زيكزام بي دي اف بصحيح. بالنسبه ليكزام تي دي كوريجي الوغ غتلقاوهم اون فيديو، غتلقاوهم في العرض. الناس اللي بغا يشاركوا معنا في العرض كنعرفوا ان العرض سي جيد رمزي، يعني تقريبا 50 درهم الموديل، دونك رمزي بزاف. دونك حنايا نكملوا الكور ديالنا. بالنسبه اللي بغا يتصل بينا بالنسبه للعرض نخليو المعلومات في الوصف تحت الفيديو. الو اليوم غنشوفو نكملو التورسور. شفنا الحصه الفايته كيفاش السيمبول ديالو اكسيتيرا لا ديفينيسيون ديالو. الوغ اليوم غادي نشوفو لو انفيريون سكالير دو ان تورسور. لو انفيريون سكالير دو ان تورسور باش كنرمزولو ب اي سي سامبلومون. الوغ شوف معايا مزيان. الوغ حنايا عندنا واحد التورسور، ها هو التورسور ياك. هاد التورسور هذا نسميوه الطريق كما قلنا في كيلك بوان، اي بوان بغيتي سامبلومون نديرو حنا ا صافي، ا ولا بي ولا اللي بغيتو. دونك هنايا شنو كتساوي لنا؟ قلنا لنا كتساوي لنا واحد ار. هاد ار هادي ريزيلتونت. هاد ار هادي ما كتغيرش في التورسور، واخا غيرتي لو بوان غيرتي اي حاجه ما كتكونش كما كنقولوا ني ديبوند با ا بوان، يعني ما كتعلقش هي بهاد البوان اللي هنا، يعني ما عمرها كتبدل في التورسور هاد الار. سي تري بيان. الوغ وعندنا لا مومو كتغير على حساب لو بوان باش خدامين، دونك حنا خدامين في البوان ا. سي بيان. الوغ هادشي شرحناه الحصه الفايته. اللي ماشي الحصه الفايته يمشي يشوفها. دابا نشوفو لو ان فاريون. لو ان فاريون كنرمزولو ب اي. شنو كيساوي لنا؟ بكل سهوله كيساوي لنا هاد ار هادي برودوي سكالير ديال اش؟ ديال لا مومون في البوان اللي بغينا، بوان ا. هادي اي هادي واش متعلقه بهاد البوان ا؟ لا، اي نو ديبوند با دو بوان ا، يعني ما متعلقاش بالبوان ا. يعني ان هنايا لو بوان ا ماشي مهمه، يعني كلك بوان، يعني نقدروا نحسبوا ريزيستون فوا لا مومون فوا بوان بي، يعني كتبقى القيمه هي ما كتغيرش. الوغ الا بغيتي نديمونطريو هادي نديمونطريوها شي سامبلومون. الوغ نديمونطريو هادو كنعرفوا ان عندنا هنايا لا مومون، حنا بغينا نحسبوا لا مومون في بي، لا مومون في واحد البوان بي. الوغ حنا نديرو في البوان بي. سي تري بيان. الوغ شنو كيساوي لنا في البوان بي؟ كنعرفو ان نورمالمون ان هو ان ديستريبيتريك، يعني كيطبق عليه لا ميثود دو بابا. هادشي الحصه الفايته خاص تكون ضابطه صافي. لا ميثود دو بابا شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا ان لا مومون في البوان ا سي تري بيان ياك بلوس ار ريزيدونت ياك برودوي فيكتوريال. برودوي فيكتوريال ا بي ا بي ا بي. سي بيان. الترتيب مهم، ماشي دير بي ديما ا بي. دونك الا مشيتي على هاد الترتيب صافي. الوغ لي بروف كاين اللي كيقلبوهم يكتبوا كيدير لك مو هنا ولا كيدير المهم، غير ركز معايا. المهم تحفظ هاد لا غولاسيون هادي بهاد الطريقه هادي. سي تري بيان. الوغ حنايا شنو عندنا؟ حنا نقولوا ان عندنا اي القيمه ديالها شنو كتساوي لنا؟ حنا عندنا ار ياك، ار فاش لا مومون دو اش دو بي. شوفوا شحال كتساوي، نشوفوا واش هاد ار في لا مومون بي واش غتساوي لنا ار في لا مومون دو ا، واش غتحقق ولا لا. دونك اش كتساوي لنا؟ ها ريزيستونس ما كتغيرش، قلنا ما كتغيرش. برودوي سكالير ديال اش؟ ديال هاد القيمه هذا. دونك هاد ام هادي غنعوضوها بهاد القيمه هادي اللي عندنا هنايا. دونك غنعوضوها هنا، يعني غتعطينا لا مومون في البوان ا ياك. سي تري بيان بلوس ار برودوي فيكتوريال ا بي. سي تري بيان. الوغ نخدمو هادو نشوفو شحال تعطينا. دونك هاد ار هادي نشرها هادي في هادي تعطينا هكا بلوس هاد ار هادي فاش في ار هنا ار يعني هذا كيمشي للزيرو. سي تري بيان. هادي غولاسيون خاص تكون ضابطه. الا كان عندنا ار في ار برودو فيكتوري ا بي فهي كتساوي زيرو، لان عندنا ار في ار. سي بحال هذا فيها غولاسيون تعطيك الزيرو. تقدروا عنها ديمونطريوها شي سامبلومون. الوغ شنو بقات لنا؟
يعني ان هنايا اي شحال غتبقى كتساوي لنا ار فوالا مون في البوان بي ياك. اش كيساوي لنا ار في لا مون في البوان ا. دونك لا ميم دونك هاد اي هادي ما متعلقاش بديك لو بوان فين نخدمو حنا في التورسور. هذا هو اللي خاصك تفهمو. سي بيان اجي تقول لي حنايا هاد اي علاش كتصلح. هاد اي هادي شوف ديما في ليكزام الا عطاكم التورسور غادي يقولك عطيني نوعية التورسور، واش نول واش كوبل واش كليسور. سي تخي بيان. فوقاش كيكون هو نول ولا كوبل ولا كليسور حيت كتحسب اي وتلقى صفر. دابا انت حسب سي اي لقيتي القيمه ديالها كتساوي زيرو. الا لقيتي القيمه ديالها كتساوي زيرو يعني ان هاد لو طورسور اللي عندك اما نول ولا كوبل ولا كليسير. صافي وحده فيهم بثلاثه باش تعرفوا نول. فوقاش كيكون نول طورسور نول كيكون نول الا كانت عندنا ار لقيناها صفر كتساوي لنا صفر، عاطي لنا ار كتساوي لنا صفر، اي لقينا لا مومون في كيلك بوان عندنا لقيتيها كتساوي صفر. صافي ديك البوان سي تري. هادي اول حاجه هادي كتسمى نول. الوغ الا لقينا طورسور فوقاش كنقولو كوبل كنقولو طورسور كوبل الا لقينا ار كتساوي لنا زيرو. ركز معايا ار كتساوي لنا زيرو اي لا مومون ديال داك الطورسور كيخالف الصفر. ياك راه تعطينا صفر الا درنا صفر اي حاجه كتخالف صفر تعطينا صفر يعني انه كوبل، ولكن خاصو يكون ار كيساوي الصفر ولا مومون كيساوي الصفر. صافي فوقاش كنديرو ان الطورسور انه كليسور الا تحققت هاد القاعده يعني ان العكس ديال هذا. دونك ار هي كتخالف الصفر ما كتساوي لنا الصفر اي لا مومون ديال لا مومون دو طورسور كتساوي لنا صفر. الا درتي هذا فهذا تعطيك صفر ولكن خاصو يكون ار كيخالف صفر ممكن كنسميوه كليسور. كانت ار كتساوي صفر وممكن كيخالف صفر كنسميوه كوبل، وهذا اللي كان بجوج كنسميوه نول. صافي نتمنى انكم فهمتوا هذه القضيه وهذه كتحط بزاف في ليكزام يعني خاصك تكون ناقطها. صافي سي بيان. دابا فهمنا لو انفاريونت لا صالح. سي تري بيان نحيو هادشي ركز معايا. دابا نشوف اديسيون دو طورسور يعني لا سوم دو دو طورسور المجموع ديال جوج طورسور. الوغ هاد الشرط الوحيد باش اننا نديرو المجموع ديال دو طورسور خاص يكونوا دوك دو طورسور في لا ميم بوان فاش كندرسو. سي بيان يعني ان الا كان عندنا واحد الطورسور نسميوه حنايا اكزومبل تي ان ياك في واحد البوان كيما كانت ا نقولو ا. صافي الوغ ياك قلنا انه كيساوي الاحداثيات ديالو هو ار ان سميوه ار ان حيت هو متعلق هذاك بالأ وهاد ام هادي ان في البوان أ. سي تري بيان سي بيان. لا ميم بالنسبة للطورسور الثاني نسميوه تي دو. سي تري بيان ولكن هنا عندنا أ خاصها تكون أ يعني. صافي مديرش بي وتجي تحسب لا سوم امبوسيبل خاصو يكون لا ميم بوان لا ميم بوان. سي بيان. الوغ هنايا عندنا كيما كنقولو ار دو سميوها ار دو. دونك هنا لا مومون ديال دو في البوان لا ميم بوان أ. سي تري سي بيان. حنا بغينا لا سوم ديال الطورسور نسميوه اس. الطورسور حيت سميتو لا سوم نسميوه الطورسور اس. اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا تي ان لا طورسور تي ان بوان أ بلس لا طورسور تي دو في البوان أ. شنو كيساوي لنا؟ دونك هنايا كيساوي لنا ار ان بلس ار دو ياك كيجيبها سامبلومون ار ان بلس ار دو ولا مومون دو ان بوان أ plus la moment في البوان أ la moment جوج في البوان. سي بيان. الوغ هذا هو لا سوم شي سامبلومون شي حاجة بسيطة. الوغ دابا نشوفو لا مولتيبليكاسيون دو ان طورسور باغ ان سكالير بواحد السكالير. الوغ نقولو عندنا واحد السكالير نخليو هادو اللي فوق يحتاجوهم. الوغ عندنا واحد السكالير لامدا ابارتيان ا ان يعني واحد النومبر بحال 5 6 7. دونك بغينا نضربوه في الطورسور دونك حنا نسميوه سكالير مولتيبل دو سكالير. دونك هذا نسميوه الطورسور. دونك كنديرو عندنا
باش نضربوه بغينا نضربوه بواحد الطورسور تي ان، نسميو داك تي ان على هاد اللوندا هذا نضربوه تي ان. دونك اشنو غادي يساوي لنا؟ غادي يساوي لنا بكل سهوله لوندا في ار ان. دونك هاد لوندا تضرب في الفوق وتضرب في تحت لوندا في لا مومون دو ان. سي تري بيان. الوغ هذا هو لو مولتيبل دو ان تورسور باغ ان سكالير، يعني ما كاينش شي خاصيه شي سامبلومون شي حاجه جديده، شي حاجه سهله هذه. الوغ دابا نشوفو لي مولتيبل. الوغ دابا نشوفو مولتيبل دو تورسور. هنايا لا برودوي سكالير دو تورسور. الوغ لا برودوي سكالير دو تورسور ها هو التورسور الاول تي ان وهو التورسور الاول تي دو. غادي نضربو كيما قلنا نضربو التورسور تي ان ياك برودوي سكالير دو تورسور فوا لا تورسور جوج تي دو. سي تري بيان لا ميم بوان. سي بيان. التورسور الاول التورسور جوج هادينا دونك التورسور الاول قلنا انه هو ار ان ياك في لا مومون في البوان ا ياك برودوي سكالير ديال واحد التورسور اخر سميوه ار دو هو اللي عندنا هنايا لا مومون دو البوان ا. سي تري بيان لا مومون دو تورسور. اشنو كنديرو؟ شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هادي في هادي يعني ار ان برودوي سكالير ديال لا مومون دو تورسور جوج مومون ديال تورسور جوج في بوان ا بلوس ياك هذاك هذا. سي بيان بلوس ار دو فاش برودوي سكالير فاش في لا مومون دو تورسور جوج لا ميم بوان. سي بيان هادي هي لا غولاسيون وهادي نخدمو بها بزاف حيت غنمشيو للديناميك. صافي خاصنا نخدمو فيها بزاف الميكانيك دو سوليد هاد الغولاسيون هادي. الوغ هاد البرودوي سكالير دو تورسور هو ne dépend pas du point A. كتبوها هنايا يعني هذا نالو البرودوي ديالنا ne dépend هادو سير هادشي راه ضروري يعني كأنه ما كيتعلقش بشي بوان دونك راه ضروري بوان دو بوان ا. يعني اش؟ يعني إلا جيتي في بوان أخرى جيتي بي هنايا جيتي في بوان بي هنايا وهنا بي دونك كتعطيك لا ميم نفس النتيجة اللي غتعطيك هنايا. صافي إلا غيرتي لو بوان اللي عندك صافي غيرتي هنا درتي بي إلا غيرتي لو بوان دونك كتبقى كتساوي. سي بيان هادي ركز عليها. دونك إلا غيرتي لو بوان هنايا دونك غادي يبقاو متساويين مكاينش مشكل بالنسبة للضرب ما كيكونش متعلق باش بالبوان. الوغ نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسة ديالكم ونتمنى انكم ضبطوا هاد المسائل هادو. دونك هادي سي انديبوندون خاصة فوقاش كنبينو التورسور نول كوبل و كليسور. هاد ثلاثة د الحاجات خاصكم تضبطوا لان هادو هما كيتحطوا في الاكزام في التورسور كيبين انه واش هاد التورسور واش نول واش كوبل واش كليسور. دونك نتايا هما سي سامبلومون حيت هاد الغولاسيون هادو دونك كتقول واش نول واش كوبل واش كليسور. الوغ نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسة ديالكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله بالنسبة للتورسور.